البنات الدراري اللي عندي في القناه، قبل ما يبدا الفيديو جيت نقول لكم بلي المسابقة اللي غندير نتوما اللي غادي تختاروها. فكرت في جوج الحوايج، في هذا وفي هذه. المهم اختاروا، اما بغيتو تليفون اما طابليط الاخوان، وغادي يكون الاعلان على الفائزه الاخوان في الاخر ديال هذا الشهر هذا. donc بغيت نشوف التفاعل ديالكم في هذا الشهر يكون خرافي الاخوان. وشروط المسابقة هو تكون دير abonné، ولكن ماشي abonné بوحدها، تكون مفعل مع الجرس ودير اكثر من 10 ديال les commentaires في كاع الفيديو ديال هذا الشهر هذا، وغادي تكون داير like للفيديو هذا. ما كان حد سعيد للجميع، فرجه ممتعه، نحبكم وتنموت عليكم، peace. اجي وما تنساوش توصلوا هذا الفيديو لاكثر من 4000 like، غادي يضربكم شي واحد. آيا. انت ولا انتي؟ ديروا abonner وفعلوا الجرس. لا غادي يضربكم شي واحد. اللهم انت رسول الله. اش بيني وبين شي قبعة الاختفاء ولا طاقية الاختفاء؟ الوالد ما رحمنيش. واش كاين في التلفازة؟ Je pense que ça sauter, sauter, je veux sauter là. بابا عجبتيني في حمزه، راه داكشي اللي كلا راه قليل في حقه. علاه ما شتيش انت شنو دار لينا حنايا؟ اش بان لك بابا نردو ليه الصرف؟ وكيفاش نديرو ليه حتى حنا مقالب؟ عندك يغلبنا ولا بابا؟ حنا راه جوج، كي غادي يدير يغلبنا؟ صافي يلا سيري شوفي بعدا شي ديال سيري. واخا بابا هاني مشيت. يا زوينة هاد اللعبه، والله الا شحال وانا باغي اللعبه، ولكن فين غادي نلعبها فين؟ Tous ensemble, on va rire. Peux-tu sauter plus haut؟ لقيتها فوق السداري اصلا. يلاه بدات ماما غادي يكون عندهم مونتي سورسي. شو كنتي تزعلو؟ ماما ماما. نعم. حمزة طلع عليك فوق السدادر وتيتزعلل فيهم بحال هكا، هذوك اللي يلاه شريتي جداد. اويلي والله العظيم انا غادي نوريك. تبارك الله على مومو كغا. ماما بغيت لك الغمة. ماما واش ضربني بابا وتكملي ليا انتيا؟ هبط مليانة tension، انت راه الروماتيزم تاع القلب. صافي صافي كالماي، طلق راسك. قلنا التحدي، قلنا الأمل، قلنا الشجاعة، قلنا الجدل الناس غادو كتطور وهذا غادي كيتطور. بابا كيف جيت؟ درت لي اول مقلب ما عندي ما يتسال وطلعتي خطيرة مع راسك. واش اللعب هذا بابا؟ دابا راه نوبتك انت. واخا بنتي دابا انا غادي نفرجك. حمزة حمزة ولدي اجي اجي لهنا، بغيتك اجي. انا جاي يا بابا. اي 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 انت ظهري والله. انا جاي يا بابا، انا جاي. الله ولدي. حمزة اش بيتي؟ اش بان لك نديرو بابا مقلب؟ سيري سيري انت باغا ديريها بيا مرة اخرى، ما عرفتش توجدي انت وبابا باغيين تصيدوني. لا لا والله ما موجدين شي حاجة بصح. حمزة ايوا شنو نديرو ليه؟ انا عندي واحد الفكرة. اما هي تبعني للكوزينه. يلا. حمزة حمزة زيد هذا زيدو. هاري الليلة. نسرين انت اللي غادي تدي ليه، وعلاش انت ما تديش ليه؟ حيت انت كيتيق فيك. هاكي شتي. ها الله يخرج هادشي بخير وعلى خير. تبعني تبعني باش تشوف ال réaction ديالك. بابا الحبيب مالك على تعطينا بنتي واخا تكوني صنعتيها؟ ايوا راه تنقادها بالمهل باش تجيك زوينة. دوق ورد عليا الخبر. اليوم نذبح امكم. اجي ولا لا؟ Run. بابا عطيني تليفونك branché مع التلفازه، نديرو شي حاجة نتفرجوا فيها. وماك ما دير انت تليفونك، انا راه تليفوني déchargé داكشي باش. تا بوشعيب تليفونك، خلينا نتفرجوا شوية نحيدو هاد الملل هذا. او شي تيشوف شي. وبصراحة ما كرهتكش اولدي حمزة دير لينا تيفانيك، هذاك الفيلم ديال دوك جوج اللي تيبغيو بعضياتهم وراكبين في واحد ال bateau كبير سميتو تيفانيك. ولا عرفتي اش دير؟ دير الرجل العنكبوت مزيانه. الترجمة ديال الفيلم هادي ولا اش؟ اش هذا؟ كنبغيك حتى انا بزاف حياتي. الحاج بوشعيب اش هاد الشيء هذا؟ كون هي كنتي باقي صغير نتقبلوها منك، ولكن انت راه شارف على هاد الشيء هذا، طحتي من عينيا بالك عليا. دوز بخير. مالي انا شفر؟ والله ما انا ما عنديش مع هاد النوع هذا. يا وينا داكشي باس ميريكان، مالكم تتغوتوا؟ راه فيقتوني. تخيل جدي بابا تيهضر مع بنت اخرى وكتبت ليه دابا تنبغيك بزاف حياتي، وتيتلاقاو بالتخبيه بلا ما يقول لينا حنا والو. يا انت دوي شوية دابا تسمعك امك وصحاب هاد الشيء بصح. الحاج راه كاين شي سوء تفاهم. ها خاب ظني فيك ابو شعيب. فينا هي الرجولة؟ فينا هي المروءة؟ فينا هي النمرة ديال هاد البنت؟ ناري ماما جاية، يقدر سمعت كلشي. شكون هادي اللي جالسين تدوي عليها؟ هي غلط راه صافي ما كاين والو. انت اسكت. اش هذا؟ ناري انا ما عنديش مع العنف. ناري عندي فوبيا من البلايص العالية. اش هذا؟ فيلم ديال الرعب ولا اش؟ شي واحد فيكم يرد لي عقل، انا ما بغيتش نطور وندير فيها راسي. ماما صافي بركة، راه انا اللي كنت نصيفط الميساجات، حيت حنا لاعبين واحد اللعبة انا ونسرين وبابا، لاعبين مقالب بيناتنا. انت هو مول هادشي كامل. داكشي اللي غادي ندير لك اولدي حمزة ما غاديش نقول لك. بابا بديتي شي حاجة قد عليها، اجي لهنا. واش عارفه اش باغي دير ولا لا؟ الحاج ولكن ما نقدرش نخون صاحبي حمزة، راه خويا وعشيري وصاحبي. هاك شد. اش بان لك الحاج نبداو الخطة ديالنا؟ ايوا طلق راسك، هي الاولى. هذا مالو شبكاني؟ الو حمزة، بغيت نقول لك راه الامتحان ما بقى السيمانة الجاية، تبدل ليه الموعد. واش بصح؟ راه ولا غدا ان شاء الله. وما تنساش فاش تكون جاي جيب الحليب، وما تنساش تجيب معاك الحليب. كيفاش؟ كيفاش؟ اسمح لي راه المدام صيفطت لي message وقالت لي باش تكون جاي جيب معاك الحليب. واش حداك شي واحد؟ لا الناس دايزين من حدايا تيدويو داكشي باش تسمع صوتهم. يلا نخليك، طلع ليا فراسك. بسلامه بسلامه. يلا سير تجيبها الخبر اللي بحالك. كيف جيتك الحاج؟ bien sûr انت راه خصك تخدم في السينما، ممثل ياك ولا هذاك اللي تيبيع الكلية؟ اش كدير ولدي حمزة؟ كيفاش اش تندير بابا؟ راه تنحفظ حيت غدا عندي امتحان. قلتي لي عندك حتى السيمانة الجاية، كيفاش تا ولا عندك غدا؟ والتفليه هادي. ايوا قال لك الاستاذ غدا. شوف دابا انت هاد الديكور هذا، يلا كان قالنا السيمانة اللي فاتت دابا ردوا لنا غدا. ما عندك ما دير ولدي، غير صبر غير صبر. والمهم حفظ مزيان باش ان شاء الله تجي من الاوائل. يلا انا نخليك تحفظ على خاطرك. الله يعاونك الله يعاونك. امين امين بابا، سد معاك الباب سد. فين غادي ولدي حمزة؟ كيفاش فين غادي بابا؟ غادي la piscine. شتك مالها بالشورت ديال العومان باش داي معايا جالس شاد فيا. خلينا بابا عندي امتحان مشى عليا الحال. اي سير انا ديما داعي عليك، على ما فراسكش. اي واحد فيكم جيب شي حاجة ديال النقلة يحيدها بلا ما نتصادع معاه. حيد انت الشكاره راه لهنايا، وانت راه داك التليفون. استاذ، راه انا وياك اللي كاينين في القسم، تندير الاحتياط ديالي وتندرب. انت مالك؟ ماشي غريبة استاذ يكون عندنا امتحان ونجي غير انا وياك، فينا هما التلاميذ الاخرين؟ شكون اللي قال لك حنا اللي كاينين؟ ها التلاميذ اللي تيقراو معاك كلهم جايين. ايوا صافي، ولكن راه المدرسة فيها حنا بجوج. ركز معايا باش دابا نقول لك القوانين ديال الامتحان. جات معاك استاذه بابا. اش بان لك في هذا المقلب هذا؟ جبتك حتى للمدرسة وخليتك الليل كامل وانت تتحفظ ومخلوع من الامتحان مازال. راه انا اللي جبتك حتى لهنا ولبستك على ذوقي. كيفاش؟ انا غادي نعاود لك. فالصونيتو عليا، خليتو الخط دايز وسمعت كلشي، كاع داكشي اللي دار بينك وبين عمر، وعرفتكم باللي دايرين ليا، وقررت نجي باش نوهمك باللي انا ما عارف والو، وباش نصدق انا اللي داير لك المقلب ماشي انت يا بابا. ايوا راه اللي تسحر مع الدراري صبح فاطر. ياك ولد، مخليني مخلي خدمتي وجاي نلعب معاك هاد اللعب هذا. شفتي الحاج، راه قلت لك ما غاديش تقدر عليا، ولكن تيقاد نتلاقاو في الجزء الثالث. نتلاقاو في الجزء الثالث، والله لا بقات فيه وانا تنوعدكم.